الانسان يقلب. عندك شوية فلوس، زيد عليهم شوية وشري حاجه. شوف اشرف، شري شهادة الملكية ديال المحافظه، حاجة اللي عندها شهادة الملكية ديال المحافظه، خارجه ليها شهادة الملكية المحافظه، عطاك عند ال notaire، تاخذ شهادة الملكية ديال المحافظة ديال هذيك الشقة ولا ديال هذيك اللي غتشري، شهادة ملكية المحافظة ديال هذاك النهار في سميه مولاها، ما فيها حتى شي مشكل، ما فيها والو. عند ال notaire تشوفها، تاكد منها، سول ال notaire. ما نكرهش انا تمشي عند مهندس طوبوغرافي يتاكد لك من المسائل وتمشي تكتب عند ال notaire. اما هذوك ديال الاستفادة راه خويا تقدر تصدق لك، تقدر ما تصدقش لك، وتولي شاري البرد ومخلي وجايب الصداع لراسك وجايب الصداع للاسرة ديالك. اللهم بعد منهم، حيت هذوك اصلا باقيين ما تملكوش لمواليهم الاصليين المستفيدين، ما تملكوش ليهم. دابا شنو كيوقع؟ كيجي واحد المقاول ولا tâcheron كيشري من عندهم البقعه، وباش كيشريها؟ كيشريها بالتنازل، راه ما شرا والو، حيت هو غيتفك من داك الشيء، هو ما غاديش يحصل. هو جاي باغي يبيع، كيشري من عندهم البقعة بالتنازل ولا شنو، كيقول لهم غنبني لكم وغنبيع الشقق، كيبني وكيبيع الشقق وكيتسل. هو كيبيع الشقق بهذيك الكتبة ديال التنازل ولا عند عدول ولا عند محامي، وهو كيمشي كيتسل بحالو، واللي كيحصلوا دوك الناس مساكن اللي شراو تما. المستفيد ما كاينش، ما عرف فين مشى، كيمشي كيغبر. اللي غي خاصهم هما يكتبوا مع المستفيد، ويمتى غيكتبوا معاه؟ حتى النهار تسلم ليه، راه باقا ما تسلماتش ليه، خاص دوز 4 سنين ولا 5 سنين عاد غادا تسلم ليه. وفاش تسلم ليه عاد خاصو يكتب معاهم ويدخل لهم سميتهم في المحافظه، خصو يدير التقسيم ويدخل لهم سميتهم في المحافظه، وعاد كتولي عندهم شهادة ملكية خاصة بهم، كل شقه عندها شهادة ملكيه.